محمد من مدينة تطوان. كنتوصل بواحد المبلغ مالي مع واحد الاخت ديالي عايشه في الديار الاوروبيه، وجيت الشعبي كاش باش نخرج ديك المبلغ، وديك الساعة كنتفاجأ بان حنا عطاوني التوصيل، كنجبر بواحد المبلغ مالي فيه الربح، يعني راس السوق. ايوا سقسيت السيدة اللي كتخدم في الوكالة الشعبي كاش، قالت لي بانك ربحتي راس السوق. ايوا تفاجأت وجات واحد المناسبة مزيانه ديال عيد الاضحى، ايوا شبرنا ديك المبلغ باني. الله يجازي الشعبي كاش. حنا كوكاله الشعبي كاش كاين واحد المسابقة في هاد الايام ديال العيد، المسابقة ديال راس السوق. لذلك ملي كتجي شي عملية ديال تحويل الاموال فكنكونوا حريصين مع التوصيل. كيف ما ربح معنا السي محمد اليوم الجائزة ديال راس السوق، فاحنا فرحنا قبل ما يفرح هو، كنكونوا فرحانين ان شي واحد ربح معنا في الوكالة ديالنا. المسابقة مازال مستمرة حتى نهار العيد، مرحبا بكم شبيك. بالنسبة للمسابقه ديال صيفط فرحه ترجع ليك، وهذه السنة هذه عملناها تزامنا مع عيد الاضحى. هذه المسابقة الغرض منها هو ادخال السرور والفرحه على الزبائن ديال الشعبي كاش. واللي كيميز هاد المسابقة هذه هو ان الربحه في الحين، الربحه كتخرج لك في ال récip. بالتالي ملي كتجي تينا تعمل شي عملية ديال تحويل الاموال كتخرج لك الربحه، كتاخذ فلوسك في الحين. بالنسبة للمسابقه صيفط فرحه ترجع لك باقا مستمرة حتى العيد ان شاء الله بحول الله. مرحبا بالجميع، جهة طنجه تطوان الحسين.